قدس الله سره وسائر أوليائه وسائر خلفائه ووراثه وسائر أولياء الله الصالحين لهم منا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا رحمة ظهرت للخلق أجمعين يا شمس فضل لكل الكون قد ظهرت يا نعمة عمت الدنيا بأجمعها يا آية للهدى والنور قد توليت يا كعبة الجود والإحسان لي آمال وقد قصدتك فرج شدة عظمت يا سيدي يا شفيع المذنبين وغوث الأنام أجر فالنفس قد سئم داغث وأدرك رسول الله عبدك عيني لحسنك يا مولاي قد نظرت لي غاية يا رسول الله تعلمها طه على الإحسان قد جبلت ولا يرد الذي وفاك مفتقرا إلا بكل الذي يرجوه قد سمحت فمن لها إيابه كي أفوز به واسمع وحقق لي فالروح قد عاشت أفض علي بحر الجود منك فلي روح لحسنك يا مولاي قد نظرت وليس لي غير طه بل وعطراته من منهم نعم الرحمات قد نشر يا سيدي بأبي بكر أجيب طلب كن مغيثي فسحب الفضل قد هطلت رجوت جاهك بالفاروق خذ بيدي يا رام الخلق فراحة قد بسطت إني استجارت بعثمان وصحبتي مستشفيعا وبآيات به جمعت وبالإمام أمير المؤمنين عاد من منه شمس الهدى بالحق قد سطعت غوث الأنام أبي الحسنين حجتنا باب اللوم بلا شك قد وضحت وبالبتول ونجليها ومن قلوبهم بعلوم المصطفى موليت وبالصحابة أتباع قاطبة يا سيدي فاستجب فالروح قد سألت إليك يا أكرم الرسل الكرام ويا شمس الحقيقة ذات الله قد صلت أدم إلهي صلاة منك وصلة على الحبيب الذي
أنواره سطعت وآله وصحابته وعتراته والمسلمين وبالبشرى لقد ختم استغفر الله من علمي ومن عملي أستغفر الله من طمعي ومن أمالي أستغفر الله مما قد جنيت ومن ظلمي وجوري في أيامي الأولى أستغفر الله مما قد خاف وبدا وما تقر به نفسي من العمل أستغفر الله من حسدي ومن نقصي ومن غروري ومن هولي حيالي أستغفر الله من حسي ومن نفسي أستغفر الله من سري ومن علالي أستغفر الله من شرك علي من فسوقي وإجرامي ومن زلالي أستغفر الله من وهمي ووسوستي من دسيسة نفس قد تخيل لي أستغفر الله من صوم عجبت به ومن صلاة بها قد صرت في وجالي أستغفر الله من كفر بنعمة من للخير والفضل والإنعام سهل لي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم زادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل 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 فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك ما تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي أبي رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي أبي رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي أبي رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنات رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم ربنا وسعديك لبيك لبيك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أوصل صلاة الصلاة على قبضة أنوارك الذاتية ومجلى أسرارك القاسية وسر تجلي العوالم الصفاتية ومصدر حقائق المظاهر الأسمائية الجامع بين أولية الحقية في مقام الأحدية وبين الآخرية في مقام الواحدية وبينهما في مقام الوحدانية اللهم أسبغ هاطل صلواتك على عين الحق الكامل في مظهر الخلق اللهم صل وسلم على رفرف العظمة السبوحية وحجب الكمالات المطلسمة القدسية المنبعث من شمس صفاتها نور العوالم الملكية ومن بدر سور جمالها آيات الهدايات الربانية اللهم صل وسلم على برزخ الهوية ورمز الألوهية الظاهر بعنه في مقام كان الله ولا شيء معه والباطن في مقام تجلي الحقائق الأسمائية في مقام وهو على ما عليه كان اللهم صل وسلم على ألف البداية المشيرة إلى وحدة الكثرة واستقامة القيومية المتنوعة في مظاهر الجمال المدهش والجلال المحير المتجلي عن حقائق القدس اللهم صل وسلم على من عجز الكل عن إدراك ظل صورته المحمدية وذقنا حلاوة الفناء في مبادئ معاني أنوار ربانية حتى نثبت في دائرة أتباعه وننتظم في عقد معيته انتظاما يشهدنا جماله في كل منقول وكماله في كل معقول حتى لا نشهد إلا هو دالا بك عليك قائما بين يديك فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أفيد من مجال ذاتك القدسية بحار الصلاة الكمالية على عين الحقيقة المحمدية المتجلية عن كمال الذات في جمالات واحديتك وتسليمات المعاني الأكملية على مظهر الحقائق الإحسانية ومصدر الصور الإلهية وزيت الزجاجة المثالية النورانية المنزهة في حيطتها عن الشرقية والغربية اللهم صل منك صلاة لا يعلم قدرها إلا أنت على نور كنز العماء الأزلي ولون التجلي الأولي من لا يعلم قدره الحق ولا يحيط بكنه مقام الخلق إلا أنت وسلم بك على من به يعرف الحق واهتدى إليه الخلق اللهم صل وسلم باسمك الجامع الأعظم ووصفك الكامل الأكرم ونورك الساتع الأفخم على جوهرة كنزك اليتيمة التي نظم لأجلها عد مظاهرك الجمالية وشمس التجليات التي استضاء بها بدور الأمانات الشرعية وسطعت عنا جميع الأنوار الملكية والملكوتية وسلم عليه سلاما صدر عن حضرات أسمائك وصفاتك الكمالية اللهم صل وسلم على روح هياكل العوالم الملكية وأصل كل العوالم العلوية
الصراط المستقيم بين الحق والخلق والحسن الحسين لكل موجود والرحمة العظمى لجميع العالم. اللهم صل وسلم عليه ومتعنا باتباعه صلى الله عليه وسلم، واحمنا بحمايته صلى الله عليه وسلم، واجعلنا من أهل شفاعته صلى الله عليه وسلم، وأحبنا بمحبته صلى الله عليه وسلم، وأوصلنا إليه على براق سنته ونجائب محمده، وابعثنا محبوبين بأنواره ملحوظين بعين رأفته وحنانته، فائزين بجواره في مقام يغبطنا عليه الملائكة والمقربون. إنك واسع المغفرة والفضل مجيب الدعاء. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد أجود الأجودين وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين لهم على الدوام آمين. اللهم صل وسلم على العقل الأول الذي أضاء بنور أولية عوالم الأرواح النورانية، واللون الزادي الذي تزينت بمحاسن صفاته جميع الآثار الكونية، والمظهر الحقيقي الذي أفاض على العوالم كلها أسرار التجليات الرحمانية المتحقق في المظهرين الحقي والخلق بالآخرية. اللهم صل وسلم على مصدر التجليات الواحدية ومفيد غيث التفضلات الجمالية. اللهم صل وسلم على سورة الحق التي انتسخت منها كتاب الحضرات الكمالية. اللهم صل وسلم على حيضة هوية الوحدانية الذي أعجز الكل في فهم ما ظهر من صفاته الآدمية. اللهم صل وسلم على شمس الأنوار الساطعة عنك دلالة عليك وأفق الأسرار الواصل بك إليك. اللهم صل وسلم على سرك الساري في هياكل الموجودات ورسولك المؤيد منك بالآيات. اللهم صل وسلم على معاني أسمائك وصفاتك صلاة نشرب من حال معانيها شراب محبتك ونتزوج من تحققها بتاج معرفتك حتى نتحلى باتباع سنته ونتملى بمشاهدة حضرته. وسلاما عليه تطمئن به قلوبنا وتنشرح له صدورنا وتشرق به شموس حقيقتنا وتجلى علينا يا الله يا الله يا الله. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على مدينة المجال الذاتية وحوض التجليات الصفاتية وكوثر الفيوضات الأسمائية الذي سطع من شمس حقيقته جميع الأنوار الملكية والملكوتية. اللهم صل وسلم على الجامع لحقيقات العوالم العلوية والمفيض لجميع امداداتها الروحانية. اللهم صل وسلم على محيط الجمال والكمال المتفرع من بحار معارف أنهار الهدايات الربانية. اللهم صل وسلم على بيت الله المعمور بالله ونور الله الدال على الله. اللهم صل وسلم على المصدر الأكمل الذي أشرقت منه بدور الشرائع الأولية وأضاءت في أفقه به حتى بزغت شمس ذاته المحمدية خاتمة لبدور الأولية فانمحت تلك البدور من شدة تلك الأنوار القدسية. اللهم صل وسلم على الأصل الذي تفرعت منه جميع الأصول. اللهم صل وسلم عليه صلاة تدخلنا بها مدينة معرفته وتسقينا بها من رحيق حوضه وتطهر بها ظاهرنا وباطننا حتى يناولنا بيمين الشريفة روى الإحسان من كوثره وتجعلنا بها نجوما في أفقه وكواكب في منازله حتى نكون مشرقين بأنوار فضله مضيئين بضياء اتباعه ظاهرين بإحياء سنته مؤيدين بأسرار معيته منصورين بنصره ناصرين الحق بالحق
حتى نرقى إلى حضرة جماله على براق أفضاله وننتظم في عقد المحبوبين لجنابه المطلوبين لرحابه بعد التحقق برفيع جلاله وعظيم كماله والوقوف بالأدب عند العجز عن إدراك حقيقته المحمدية وأسراره الإنسانية وأفض علينا يا الله يا الله يا الله غيث فضله المدرار وهاطل جوده من النعم الظاهرة والأسرار حتى نتمتع ظاهرا وباطنا بعطاياه الإلهية وأياديه الربانية ومشايخنا وأهلنا وإخواننا وجميع المسلمين يا الله يا الله يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم يا جبار يا قهار يا منتقم يا شديد البطش يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم ربنا إننا نخاف أن يفرض علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله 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 يا سلام يا حافظ يا قريب يا مجيد يا رؤوف يا حفيظ احفظنا من أهل الشر كلهم من شرهم واربط على قلوبهم وألسنتهم وأبصارهم وأسماعهم واجعلهم خاضعين لنا يا عزيز واجعلهم خاضعين لنا يا عزيز واجعلهم خاضعين لنا يا عزيز لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي بمجلسات سر الحقيقة وغيب التجلي من كنوز الهوية وبالنور نور القدس في غيب بلسم وبسر سر العلم معنى الإرادة وبالكنز إجمالا وبالوصف عندما تجلى بأسماء الكمال العالية وبالفضل والحسنى وعفوك والرضا وآياتك العليا بأنباء حكمتك وبالآيات الكتاب التي سما بها ظهرت أنوار كل هداية بقرآن ذات قدست وتنزهت حق العين بحر الحنانات بسر بدا في ظهير بنزات وغيب الحق من حضرات الوحيدية بسبحة ذات قدست وتعظم ووصف كمال في كنوز خافيات ونور صار لها بشمس جارة وسير خاف عن كل عين عمية إلهي إلهي بتجلي وسره وزينتك العليا وسير النزاهة إلهي إلهي بالحنانات والصفا وبالآيات الكبرى وشمس الحقيقة
توجهت يا ذا الفضل والجود والعطاء وفضلك مأمولي فجد لي بنظرتي رفعت أكفي يا إلهي وإنني عبيد دليل جئت أرجوك نصرتي إلهي ففرحني بفضل ورحمتي وزدني يقينا وامحو عني غوايتي إلهي فصفني وصفي سريرتي من الغير وامنحني كمال الوراثة إلهي أفض لي بحر حسنك وديني إليك وقربني بمحض الحنانات إلهي وأيدني بشرعك ظاهرا لأشهد نور الواجه في كل وجهتي إلهي بك اشغلني عن الغير أفنني إلهي وحصني بحسن الشريعة وأسعدني بحبك ورضا إلهي وأشهدني جمال الحاضرات وفي بار حسنك يا إلهي فزج بي لأشهد هذا الواجب حضرتي ولا تشغلا قلبي بغيرك سيدي ولفافد بحر علوم الحقيقة إلهي ونور ظاهري بل وباطني إلهي وجملني بحلل المحبة إلهي وأغني العبد بالفضل والرضا إلهي يا ناظري بالشهادة إلهي وناولني شربا مقدسا به أقوم الحضان بعين العناية وعيني ففضل وكل جوارحي وقلبي فطهره بنور النبوة إلهي من الأمراض والفقر فاحمني أهل الشر فطريقتي إلهي على نور الحاضرة دلني ومن بابك المأمون فاجعل هدايتي إلهي وجردني من الحظ والهوى إلهي ووفقني لإخلاص توبتي إلهي أزل ظلمي وجلي وغفلتي ويسر بفضلك والمحاسن أوبتي أذقني لذة الأنس والصفاء إلهي ونعمني بحق المعية إلهي تولني وبالفضل وليني إلهي وجمل بالحنانات حالتي وسر بي على نهج شريعتي سالكا مسالك أهل القرب بل والصدقات وبالشرع فاحفظني من الميل واسقني شرابا طهورا من بحار الوراثة إلهي وعلمني علوما تقدست بفضلك توليها حبتي إلهي ليبقى كنز فضل ورحمة لأدخل في روضه الصفا والبشارة إلهي وعاملني بإحسان محسن إلهي بتقواني ليعلم مكانتي بقبضة نور الذات باب وصولنا وغيب التجلي وشمس أضاءت بالجمال وأشرقت وعين كمالت المجال العلية إليك قد جئت أرجوك ضريعا به ربي متعني برضوان جنتي وجد لي وإخواني
وادخلنا يا الله دار الكرامة ووسع لنا أرزاقنا واهدنا إلى حضرتك العليا ونور الجلالة إلهي على المختار صل مسلما عليه وكل الصحابة إلهي على المختار صل مسلما عليه وآل بل وكل صحابة إلهي على المختار صل مسلما عليه وآل بل كل صحابة آمين. نسألك القبول بسر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أمرتنا بأن ندعو لمن استيت لنا نعمة على يديه ونسألك أن تجازي أستاذنا أبا العزائم عنا خير الجزاء بمغفرة ورضوان وخير في الدنيا والآخرة وتمنحنا وإخواننا أين كانوا وكيف كانوا العمل بالسنة والتوفيق والحفظ من معاصيك سبحانك ومن الشر والأشرار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال وأصبر علينا نعمك ظاهرة وباطنة يا مجيب الدعاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لمولانا الإمام المجدد سيدي سماحة السيد محمد ماضي أبو العزائم قدس الله سره وأروانا من فيضه وجمعنا به في معية الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن خليفته ووارث سره مولانا سماحة السيد أحمد ماضي أبو العزائم نضر الله وجهه. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا سماحة السيد عز الدين ماضي أبو العزائم رضي الله عنه ورضاه. ورضي الله تبارك وتعالى عن خليفة القائم مولانا سماحة السيد محمد علاء الدين ماضي أبو العزائم رضي الله عنه ورضاه. اللهم اجمع عليه أحبابه وأصفياءه اللهم اجمع عليه أحبابه وأصفياءه من أهل الصفا والوفاء. اللهم بارك لنا في حياته وبارك لنا في عمره وبارك لنا في أنفاسه يا رب العالمين. وأفض علينا وعلى أهلنا وأحبابنا أجمعين من بحار جماله وكماله وعلومه وفيوضاته يا رب العالمين. وإلى أستاذنا وشيخنا ومربي أرواحنا وولي نعمتنا ومرشدنا الإمام الأكبر العارف بالله مولانا الشيخ عبد السلام شتا رضي الله عنه وارضاه وقدس الله سره وأفاض علينا وعلى أهلنا وأحبابنا من بحار جماله وكماله وعلومه وفيوضاته وأسراره وأنواره وبركاته. اللهم جازه عنا خير الجزاء. اللهم جازي شيخنا عنا خير الجزاء. اللهم جازي شيخنا مولانا الشيخ عبد السلام عنا وعن الإخوان وعن الأمة الإسلامية وعن الأمة المحمدية جميعا خير الجزاء. اللهم أقمنا وأهلنا وأحبابنا من خدام أعتابه من خدام وراثه وأقمنا وإياهم من خدام أعتابه يا رب العالمين. ووفقنا واجمعنا عليه جمع اتحاد يا رب واجمع عليه في جامعة الحب والقرب والعطف وحنان يا رب العالمين. وانظر لنا من قلبه نظرة الرضا والقبول والحنان وانظر لنا من قلبه نظرة الرضا والقبول والحنان. اللهم عطف قلبه عنا يا رب العالمين. اللهم رد قلبه عنا. اللهم أمدنا بمدده وبروحانيته وبسره وجملنا بجماله المحمدي وبسره الأحمدي يا رب العالمين. وسائر الأقطاب الأربعة والأستاذ أبي الحسن الشاذلي وأهل سلسلتهم أجمعين وسائر أولياء الله الصالحين جميعا قديمهم وحديثهم. وإلى روحانية مولانا الإمام الحسين وأخيه وجده وأبيه وأمه وبنيه. اللهم إنا نسألك بحق مولانا الإمام الحسين وأخيه وجده وأبيه وأمه وبنيه
وقرابتي ومحبي، ونسألك بحق مولانا الإمام علي زين العابدين السجاد، وبحق مولانا الإمام محمد الباقر، وبحق الإمام جعفر الصادق، وبحق الإمام موسى الكاظم، وبحق الإمام علي الرضا، وبحق الإمام محمد الجواد، وبحق الإمام علي الهادي، وبحق الإمام حسن العسكري، وبحق الإمام محمد المهدي، وبحق ساداتنا أئمة أهل البيت، ونسألك بحق كل مجدد في كل زمان وفي كل مكان أين كان وكيف كانوا، ونسألك بحق كل ولي وكل صفي وكل وارث وكل محبوب وكل مطلوب مراد لذاتك العلية، نسألك بجاه ما عندك يا الله أن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن نسألك يا الله أن تنور قلوبنا بنور معرفتك، ونسألك يا الله أن تنور قلوبنا بنور معرفتك، ونسألك الوسعة في الأرزاق والأخلاق ظاهرة وباطنة، وأكرمنا بجوار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دنيا وآخرة، واجمعنا بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا رب جسما وروحا يقظة ومناما حلا وترحالا دنيا آخرة، بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبسر آل بيت الأطهار صحابة الأخر، بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اجعل مجالسنا مجالس رسول الله، وأيامنا أيام رسول الله، وليالينا ليالي رسول الله، واشرح صدورنا بعلوم رسول الله، واملأ قلوبنا بحب رسول الله، وأطلق ألسنتنا بأنوار الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وجدد بنا سنة رسول الله، وروي أرواحنا بعاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا ويسر أمورنا واملأ قلوبنا أمنا وإيمانا ونورا ويقينا وتثبيتا بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، وما يدري هل يعلمه إلا تردى إن علينا هداهن فالآية الرسول فأملتهم لا نوم الأبرار فسيجنب الأتقى الذي يؤتيه ماله ويزكى، وما يحدث عنده من نعمة تجزى إلا الله برب الأعلى ولسوف يرضى. نسألك القبول من سر لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Dibuka halaman 15. Halaman 15. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin
salatan tahullu bihal uqad wa tukarriju bihal qurab wa tuzilu bihal tarar wa tuhawwinu bihal umura sya'ab wa turdika wa turdi wa tarda biha anna ya rabbal alamin. Amma ba'du. Melanjutkan pertemuan kita, pembacaan kitab Asy-Syaraful A'la fi Isra'i man dana wa fatadalla, kitab yang mengulas tentang Isra wal Mi'raj dan hikmah-hikmah yang ada dalam perjalanan Isra Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sampai pada halaman 15, yaitu qala al-musannifu radhiyallahu anhu warḍah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi sahibil faidil qudsi ma min abul azaim qaddasallahu sirrah wa sa'iri awliya'illahi shalihin. Amin. Haqiqatun ilmiyah lil wujudi salasu maratib. Di antara suatu hakikat ilmiah maksudnya niki ilmu mungguh Allah Subhanahu wa taala, suatu hakikat ilmu yang menurut Allah Subhanahu wa taala, lil wujudi salasu maratiba. Yang namanya sesuatu yang wujud itu ada 3 tingkatan, wonten 3 level. Ada sesuatu yang wujud itu bersifat indrawi, seperti yang kula jenengan niki persani, cahaya, lampu, warna, baju. Nah, itu niki termasuk wujud yang indrawi. Niki yang pertama, yaitu al-ula martabatus suwar al-madiyah, yaitu kedudukan wujud gambar-gambar yang bersifat materi, benda, berbahan. Wal mabani al-unsuriyah, dan bentuk-bentuk bangunan yang bersifat komponen, maksudnya di situ ada wujud komposisinya, komponen. Wahia, yang pertama ini adalah rutbatul kaunil mahsus, yaitu tingkatan atau level alam semesta yang bisa kita indra. Al-mahsus itu yang bisa kita indra, bisa kita lihat pakai mata kita, bisa kita dengarkan lewat telinga kita, bisa kita cium lewat aroma kita, bisa kita raba dengan telapak tangan kita. Ini kan namanya mahsus. Berarti segala sesuatu yang bersifat indrawi ini namanya apa? Namanya adalah rutbatul kaun atau wujud yang bersifat materi, materialis. Allati hajabat anwarul qudus. Kemudian as-saniyah, wujud yang nomor 2, yaitu rutbatul isyarah, kedudukan sesuatu yang bersifat isyarah. Dia itu tidak wujud tidak bisa, bukan tidak bisa, tapi dia itu wujud, dia itu terlihat, tapi hanya sebatas khoyal. Dia bisa dilihat atau bisa dibayangkan hanya dalam khayalan diri kita, dalam pikiran kita. Wahia rutbatul barzakh. Yang nomor 2, level wujud, sesuatu itu wujud, tapi statusnya barzakh. Barzakh niku napa? Kenapa orang yang meninggal itu berpindah ke alam barzakh, ya kan? Barzakh itu alam yang menghubungkan antara wujud materialis dengan roh. Paham nggih? Tengah-tengah, barzakh niku tengah-tengah antara materialis dengan roh. Roh itu kan nggak terlihat. Wujud ini kan terlihat. Tengah-tengah antara wujud dan yang tidak wujud atau nggak terlihat itu namanya barzakh, tengah-tengah. Wa darbil amtsilah at-taqribiyah, dan kedudukan seperti membuat contoh-contoh untuk memudahkan atau pendekatan. Wa min hadhihi rutbah, di antara bentuk atau di antara contoh level yang nomor 2 ini, yaitu level barzakh, tengah-tengah. Dia itu wujud, tapi yang nggak wujud amat, maksudnya nggak bisa disentuh, tapi juga tidak wujud. Artinya dia itu wujud, tapi tidak wujud, kayak gitu. Ya. Wa min hadhihi rutbah, dari kedudukan ini, dari level yang nomor 2 niki, yafhamu al-abdu al-amthila al-muhabbabah fi jamalihi, seseorang bisa memahami contoh-contoh perkara yang ia cintai atau sesuatu yang ia sukai, fi jamalihi, karena keindahannya, wal mukhawifati, dan sesuatu hal-hal yang dia takuti, min jalalihi, karena kebesarannya atau keagungannya.
Dzalika mithlu akili riba, contohnya yaitu seperti orang yang memakan riba. Dosa atau hukuman orang yang memakan riba, qad yasbahu, di mana orang yang pemakan riba itu kelak fi nahrin, di dalam sungai, minad dimai, yang sungai itu airnya itu air darah. Wa kal mujahidi fi sabilillah, dan contoh seperti seorang yang jihad perang fi sabilillahi, di jalan Allah, yahsudu, yang mana dia akan menuai ma zara'ahu, apa-apa yang ia tanam, fil hali, seketika itu, yakni ketika dia meninggal. Wa yatana'amu, dan dia akan merasakan kenikmatan bi thamaratil a'mali, terhadap buah daripada amal-amalnya si mujahid ini. Wa hadhihi, lah yang nomor 2 niki, hiya al ayat, ini menjadi ayat, tanda-tanda lisalikit tariqi, bagi orang yang menempuh jalan kepada Allah, hatta yasila ila tahqiq. As-salisatu rutbatul haqa'iq, yaitu tingkatan hakikat-hakikat, wal kasfir rabbani, wahya rutbatun lil fauzi bil baqa'il abadi. Yang nomor 2 niki kita nggak perlu jelaskan secara detail. Yang jelas kita mau menjelaskan yang level pertama sama 2. Jadi kesimpulannya yang mau disampaikan sang Mbah Mu'allif niki adalah yang namanya sesuatu yang wujud itu ada 3 tingkatan. Ada sesuatu yang wujud niku indrawi, bisa kita lihat oleh indera kita, mata kita, telinga kita, lisan kita, kita rasakan, kita raba. Ini namanya wujud al-unsuri, atau wujud sing maddi, atau yang mahsus, yang bisa kita indera. Yang nomor 2 niki adalah wujud yang bersifat isyarah. Yaitu apa? Kedudukan seperti alam barzah. Alam barzah niku nak coro kita contohkan kemarin apa? Seperti apa? Seperti gambar hologram. Seperti wujud 3 dimensi, di mana dikisahkan dalam Isra Mi'raj, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kan melintasi surga dan neraka. Ketika beliau melintasi neraka itu nanti melihat tingkatan-tingkatan neraka dan penghuni-penghuninya. Di mana di antara dalam perjalanannya Isra Mi'raj itu Rasulullah itu ditampakkan kayak wujud 3 dimensi, sesuatu gambar, nggih. Tapi dia itu kan nggak bisa dipegang dimensi niku, paham nggih? Hologram niku loh. Seperti wujud hologram, gambar hologram. Dari situ beliau ditampakkan tentang di neraka itu ada sungai yang penuh dengan darah. Ketika itu Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, siapakah mereka?" Malaikat Jibril menjawab, "Mereka ini adalah orang-orang pemakan riba." Kemudian setelah itu beliau melintasi lagi neraka, melewati neraka level sampingnya lagi. Di situ ada orang manusia yang setiap mulutnya keluar digunting, setiap keluar digunting, setiap keluar digunting. Akhirnya Rasulullah juga bertanya, "Wahai Jibril, siapakah mereka ini?" Mereka ini, sama mereka Jibril jawab, mereka ini adalah khotobaul fitnah, orang-orang yang suka membuat provokasi. Kalau ceramah-ceramah, dia kalau menyampaikan ceramah itu dia bukan meneduhkan tapi bikin fitnah. Itu orang-orang yang ketika di akhirat dia itu hukumannya, orang itu nanti naudzubillah nasallallahu salamah, dia itu digunting, mulutnya digunting, keluar lagi digunting seperti itu. Sehingga intinya dalam perjalanan Sayyidina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu beliau ditampakkan tentang ciri-ciri calon penghuni surga, juga ciri-ciri calon penghuni neraka. Sama seperti calon surga, di mana orang-orang yang mati syahid itu di dalam Al-Quran kan sudah digambarkan orang-orang yang meninggal dalam keadaan perang itu hakikatnya mereka tidak meninggal, tapi mereka hum ahyaun inda rabbihim yurzaqun, mereka itu hakikatnya masih hidup dan mereka mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Di situ seketika orang yang meninggal, orang yang mati syahid itu seketika langsung mendapatkan balasan dari Allah. Mereka di alam barzakhnya dia mendapatkan nikmat rupa dia mendapatkan kenikmatan yang ada di alam barzakh itu. Nah,
semua gambaran-gambaran calon penghuni surga dan calon penghuni neraka itu ditampakkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW pada malam Isra Mi'raj. Tujuannya apa? Tujuannya adalah untuk menyampaikan kepada umatnya ketika Rasulullah SAW pulang dari perjalanan Isra Mi'raj, beliau telah menyaksikan surga, beliau menyaksikan neraka. Menyaksikan surga tujuannya apa? Tujuannya supaya mengajak umatnya untuk beramal amal baik supaya bisa menghantarkan mereka ke dalam surga. Ketika Rasulullah menyampaikan tentang tanda neraka dan calon-calon penghuninya, tujuannya apa? Tujuannya nganggo peringatan kangge umate, jangan sekali-kali umatnya ini melakukan perbuatan-perbuatan yang bisa menjerumuskan ke dalam neraka. Ngoten. Nah, ketika proses gambaran yang ditampakkan kepada Rasulullah di situ wujudnya kados nomor 2 niki, rutbah napa barzah, seperti bentuk hologram. So, kaya Kanjeng Nabi, kaya sampean nalika nonton bioskop itu loh. Sampean kalau di bioskop ketika nonton 3G ya, itu kan kayak asli gitu. Padahal itu kan ya kayak dia kan hanya kan sebenarnya gambar tapi seperti wujud asli. Nah, itu seperti itu yang disaksikan oleh baginda Rasulullah SAW. Nah, yang nomor 3 itu hakikat tentang kasyaf dan hakikat dan kasyaf ilahi. Itu kedudukan yang dicapai oleh para arifin, para auliaul arifin. Mereka itu di dunia ini sudah yakin bahwa di akhirat Allah sudah menyiapkan surga bagi hamba-hambanya yang taat, dan Allah juga sudah menyiapkan neraka bagi hamba-hambanya yang maksiat. Contoh hakikat yang nomor 3 ini seperti hakikat keyakinan para aulia, para arifin yang sudah yakin tentang itu. Mereka tanpa harus ada neraka, ada surga, mereka tetap sudah istiqomah menjalankan taat kepada Allah. Itu makanya Sayyidina Ali pernah dawuh apa? Andaikan surga itu kok ditampakkan kepadaku saat ini, andaikan neraka itu kok ditampakkan kepadaku saat ini, itu tidak akan menambah aku tambah yakin. Karena bagi beliau dan para aulia itu sudah melihat surga neraka itu sudah seperti ketika di dunia itu sudah terasa seperti melihat seperti sudah ada tanpa harus menunggu nanti di akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Kemudian sirrun min asraril Isra. Kita akan melanjutkan pembahasan tentang rahasia di antara rahasia-rahasia yang ada dalam Isra wal Mi'raj. Inna jami'a arwahil anbiya wal mursalin. Sesungguhnya seluruh arwahnya para nabi dan para rasul. Wal arwah at-tahirah, dan arwah-arwah yang suci, minal muqarrabina, dari kalangan hamba-hamba Allah yang dekat. Fi syauqin wa huyamin, mereka semuanya dalam kerinduan dan dalam kerinduan yang sangat. Li ru'yati sayyidil anbiya'i, untuk melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tamattu' bi tal'atihi, dan merasa puas dengan bisa bertemu beliau. Fi bahjatin wa sofain, dalam penuh kebahagiaan dan keheningan. Fajtama'al jami'u, sehingga semuanya para nabi, para rasul dan para hamba-hamba yang dekat Allah, wa shalla, dan Rasulullah SAW salat bihim, menjadi imam kepada mereka, bi Baitul Maqdisi, di Baitul Maqdis, sahibul maqamir rafi, dan beliau memiliki kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qatabasu, dan mereka mengambil min anwarihi, dari cahaya-cahaya Rasulullah al-bahirat, yang terang benderang. Wa takammalu, dan mereka menyempurnakan diri mereka masing-masing bi asrarihi, melalui rahasia-rahasia dan keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fakhirat, yang sangat istimewa. Wa sara al-kullu, sehingga seluruh para nabi dan para rasul ummatan, itu mereka statusnya seperti umat, li khairil anami, bagi baginda Rasulullah SAW. Wa dakhalu fi liwaihi, dan mereka masuk fi liwaihi, di dalam bendera Rasulullah atau panji Rasulullah SAW, bil ijlali, dengan penuh pengagungan, wal i'dhami, dan pengagungan. Wa dhahara qauluhu ta'ala, dan semakin terlihatlah firman Allah
wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Terus di antara rahasia hikmah atau di antara sebab atau di antara hikmah daripada Isra Mi'raj adalah apa? Menunjukkan kedudukan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di hadapan para nabi dan para rasul. Terus Allah kan sampun menegaskan di dalam Al-Quran, dan aku tidaklah mengutus kepadamu wahai Nabi Muhammad kecuali engkau menjadi pembawa rahmat. Bagi rahmat bagi siapa? Lil alamin, bagi seluruh alam semesta. Termasuk alamin sinten? Termasuk alamin yaitu para nabi dan para rasul. Sehingga sebagai bentuk sifat rahmatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada nabi dan para rasul, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan perjalanan Isra wal Mi'raj dari Masjidil Haram dekat makam Ibrahim, kemudian diberangkatkan menuju Baitul Maqdis. Nah, ketika beliau sampai di Baitul Maqdis, itu beliau bertemu dengan seluruh para nabi dan para rasul secara jasad dan roh, bukan kok hanya lewat roh saja, tapi secara jasad roh, artinya seperti kita. Jadi di waktu di Baitul Maqdis itu Rasulullah bertemu dengan seluruh para nabi dan para rasul. Paham ya? Nah, ketika di Baitul Maqdis itu Rasulullah menjadi imam sholat dan seluruh para nabi, para rasul menjadi makmum baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti dari situ saja itu sudah menjadi bukti bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bagi para nabi itu seperti para nabi bagi umatnya. Betul. Ibaratnya para nabi itu dua umat. Nabi Musa nggak ada umat, Nabi Isa nggak ada umat, Nabi Ibrahim nggak ada umat. Tapi nabinya mereka atau Nabi Musa, Ibrahim, Isa, Nuh semuanya itu seakan adalah umat baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ditambah dalilnya apa? Bukti kalau mereka itu seperti umatnya Nabi Muhammad. Posisinya. Di antara buktinya adalah dalam Al-Quran, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah mengambil janji kepada para nabi, para rasul. Apabila para nabi, para rasul itu menangi zaman Nabi Muhammad, apabila Nabi Muhammad itu diutus kepada mereka, supaya mereka beriman kepada beliau. Wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabi wa hikmatin. Ini ayatnya. Summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnah qala aqrartum wa akhadtum ala dzalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Kurang lebih ayatnya ngoten. Jadi Allah tidak mengambil janji, tidak mengangkat seorang nabi, tidak mengangkat seorang rasul, kecuali para nabi, para rasul itu diambil janji ini. Wahai para nabiku, wahai para rasulku, aku janjini kalian semua apabila aku mendatangkan atau mengutus seorang rasul, yang rasul ini akan membawa risalah yang membenarkan terhadap risalah kalian, la tu'minun nabihi. Apakah kalian mau bersumpah atau beriman kepadanya? Walatan surunah, dan menjadi pengikut setianya. Qala aqrartum, apakah kalian mau ikrar dengan itu? Ala dzalikum isri, apakah kalian mau mengikrar janji itu? Qalu aqrarna. Para nabi, para rasul sudah berikrar. Sehingga tidak ada nabi kecuali menyampaikan kepada umatnya supaya iman kepada Nabi Muhammad. Andaikan Nabi Muhammad diutus di zaman mereka, andaikan mereka harus iman kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga semua nabi yang diutus oleh Allah, mereka ketika diutus, mereka di samping mengajak tauhid kepada Allah, mereka juga menyampaikan risalah, pesan dari Allah, supaya apabila Nabi akhir zaman itu diutus di antara mereka, yaitu Nabi Muhammad, agar mereka la tu'minun nabihi walatan surunnah, agar mereka iman dan menjadi pendukungnya. Nah, itu di antara ayat yang menunjukkan, ayat ini menunjukkan apa berarti, Kang? Berarti menunjukkan betapa agungnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana para nabi, para rasul, mereka sendiri disuruh beriman kepada Nabi Muhammad. Bahkan para umatnya itu juga diperintahkan supaya beriman kepada beliau.
Dan itu dikuatkan lagi, ditegaskan kembali ketika pada tragedi terjadinya Isra Mi'raj, ketika beliau di Baitul Maqdis, Kanjeng Nabi itu menjadi imam sholat, yang mana seluruh para nabi, para rasul itu bermakmum di belakang beliau. Itu berarti nunjukno betapa agungnya kedudukan baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan belum lagi nanti dalam kisah-kisah Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi ketika ke langit, ketika beliau bertemu dengan Allah, di situ Allah memberikan kedudukan-kedudukan istimewa, makom-makom yang tinggi yang tidak diperoleh oleh para nabi siapapun, seperti itu. Mulane nanti ketika di akhirat semua nabi dijalui syafaat, gak ada yang berani. Kira? Jadi ketika nanti di akhirat, pertama kali umat manusia bingung bangun ketika dikumpulkan di mahsyar, mereka itu pengen minta syafaat. Mereka pertama menghadap ke Nabi Adam. Ternyata Nabi Adam nggak bisa. Kemudian menyuruh mereka ke Nabi Nuh nggak bisa. Kemudian ke Nabi Musa juga nggak bisa. Terus Nabi Isa. Kemudian beliau mengatakan, kamu sana, kalian mintalah syafaat kepada kekasihnya Allah, yaitu baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Di saat para nabi, para rasul jawabannya lastulaha, saya tidak punya wewenang memberi syafaat. Kanjeng Nabi jawabannya apa? Analaha, aku yang berhak memberi syafaat. Itu berarti menunjukkan apa? Kanjeng Nabi di akhirat itu kelak menjadi imamnya para nabi, para rasul. Makanya memiliki dewi waktu wadakhalu fi liwaihi, mereka para nabi dan para rasul berada di bawah panji baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Paham nggih? Wallahu a'lam bishawab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-athhar wa ashabil akhyar wa sallam tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim lam yahtalim qatu taha mutlaqan abadan wa ma tasa'aba asolan fi mada zamani minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat walam يرى ظله في الشمس ذو فطان بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولم يرى إثر بول منه في علاني كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة صف يهدى بمختتني هذه الخصائص فاحفظها
تكن آمينا من شر نار وسراق ومن محن مولاي صل وسلم أبدا على الحبيب وأهل البيت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حبيب قلبي ونور عيني وأنيس روحي صلاة تجمعنا بها عليه جسما وروحا يقظة ومناما حلا وترحالا دنيا وآخرة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من المحبوبين لذاته المحمدية المنظورين بعين رحمة الودادية اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ووصلنا إليه بسر الصلاة والسلام عليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من المحبوبين لذاته المحمدية المنظورين بعين رحمة الودادية اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول السلام وباب السلام والداعي إلى دار السلام بسلام المخصوص منك بالسلام صلاة تهدنا بها سبل السلام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة يسري فينا نوره ويدوم لنا فضله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حبيب قلبي ونور عيني وشفاء سقمي صلاة تعافينا بها من الأمراض وتجملنا بالعفو والعافية اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في مطلع شمس ذاته المحمدية الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله قلت حيلتي أدركني سريعا بعزة الله اللهم جملنا بالجمال المحمدي وأمدنا بالمدد الأحمدي اللهم يا نور النور ويا مدبر الأمور بلغ عنا روح حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم تحية وسلاما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حبيب قلبي ونور عيني وشفاء سقمي صلاة تعافينا بها من الأمراض وتجملنا بالعفو والعافية اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث فأغثنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح شأننا كله يا حي يا قيوم يا هادي يا واقي أحيي عبدك الفاني بنور جمالك الباقي يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم احيينا بك لك فيك حياة المحبوبين لحضرتك يا عظيم يا حي يا قيوم وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا اجعل قلبي عرش تجليك ورق سر مجالك وعصمني من الفتن واحفظني من بلايا التجربة لا تجربني ولا تختبرني وتولني في كبر سني وجذبني بكل إليك الصلاة والسلام عليك يا روح الهياكل النورانية ونور الأرواح الهائمة في جلال الإلهية وسر غيب معاني الجمع المحفوظ ببرزخ المواجهات أنت مجمع الحقائق وشمس اللطائف لي أشرقت من مبنى سدرتك الأنوار فجملني يا مرادي بحقيقة الجمعية على أسرار الاتحاد حتى أكون معك مجملا وبك مؤيدا ولك محبوبا وعندك مقبولا وأفنني عني بك حتى تخفى معالمي بنور مواجهتك عيانا وتصفو لطيفتي بمشاهدتك كشفا وعيانا وأفوز بفضل الله ورضوانه يا الله يا أحد تجلى لي بمعاني الربوبية ولاية وبنور سواتع الإلهية كشفا حتى أتحقق بمكانة العبد في الرغبة والحاجة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها كنوز فضلك يا وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.